اختي مشات عند بوركابيها، قالت ليه الا كنتي كتبغيني اجي خطبني، راه هو يديرها لها على قد فمها، واللي ويلي على شوها. اختي كانت مخاصمة مع بوركابي هاد الايام كاملة وهما غير على صداع والغوات، صافي تفارقات معاه، قالت ليها ما عندي ما ندير بيك. وهو رجع بغى يتصالح معاها، قالت لي كون كنتي كتبغيني كون راك جيتي خطبتيني. ايوا يا لاله، قال لي صافي نهار الحد نجيب دارنا ونجيو نخطبوك، ياك باغا تعرفيني كنبغيك، اوا هاني جاي. ممكن كنضحكوا ودوزناها مدينة ما جبنا، وهي فين ما ولات كتهضر معاه كيقول ليها راه غادي نجي نخطبك بالضحك. ايوا كنا جالسين ما بينا ما علينا، انا ناشره رجليا فوق الطابله ولايحه الزريعه في الارض مشتاها، ماما كدور غير بالشورت وال pull، واختي كاسه كتصبغ في ضفرانها ودايره la cire. المهم شوها ديال الشوهه. ايوا غا حتى دقو في الباب، نضت انا تنجري حليت، نصحبو خويا غا حليت الباب وعطيته بالظهر، قلت ليه سد معاك الباب يا الكلب. اقسم بالله غير كنتخيل المنظر لحمي كيبورش عليا، حتى كنسمعوا السلام عليكم، وهي تقول لي ماما اويلي شكون. ماما هربات البيت لبسات واحد ال peignoir ديالها. انا بقيت مصدومة فيهم غا كنشوف. قالت لي هون شكون نتوما؟ ويلي الشوهه. قالت لي مو واقيلا جينا في شي وقت ماشي حتى لهي. قالت لي لا خالتي مرحبا بكم، الله يا ودي نهار كبير هذا. ايوا هنا ماما خرجت عندهم ما عرفاتو ماش حتى شكون. قالوا ليها راه حنا جايين على الخير، طالبين راغبين بنت كل ولدنا. ايوا الكلبة ديال اختي دخلت البيت كتماكي وتقاد وتلبس، وانا كنجمع في الزريعه من الارض غير بالريط باش ما يدير ما يجيبو. وهي تقول عكوزتها المستقبلية لاباس عليك، وهي تنكز اختي قالت لي علينا وعليك خالتي عواشرك مبروكه. انا سخفت بالضحك. شوية عيطات ماما لبابا عاودات ليا وجاب معاه العشاء واجد، كلينا وجات اختي تغسيل. ايوا عطات غير لبوركابيه يغسل وزادت وخلاتهم، خلات عباد الله ناشرين يديهم حتى بدينا كنضحكوا عليها حنا. سيده تلفات الله يحسن عوانها. ايوا خطبوها من عند بابا وبابا وافق ليهم. شوية جاب ليا اختي طبسيل ديال الحلوة، اوا حتى تعكلات السيدة في الطابي وجابت الطبسيل فوق راس بابا. الام ديال العريس طارت ليا الحلوة فوق نضاضرها، بابا ولا كلو حلوة، طبسيل بوق ليا الراس. كنموت بالضحك، ما نكذبش عليكم عمري ما ضحكت بحال داك النهار. الناس ما فهموا والو، ما عاودات حتى الطبسيل الاخير ديال الحلوة. شربوا الناس اتاي، سلموا علينا ومشاو بحالهم. اوا غير خرجوا هزات ماما الصنداله طحناتني انا واختي مزيان. انا بغيت غير نعرف اش دخلني في هذا الفيلم كامل، علاش تسلخني اعباد الله وانا عاد عندي 19 عام. واصل خاتني اش درت ليها، ما جانيش النعاس ديك الليلة، بقاوت ما كنتفكر وكنموت بالضحك. قلت والله حتى نجي نعاود لكم.